الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى. أصحاب السمو، معالي رئيس مدينة الملك عبدالعزيز للعلوم والتقنية، أصحاب المعالي، أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم، نرحب بكم في حفل افتتاح المؤتمر السعودي الدولي للفضاء والطيران، والملتقى الذي يقام بمناسبة مرور 25 عاماً على الرحلة الفضائية لصاحب السمو الملكي الأمير سلطان بن سلمان بن عبدالعزيز، والذي يقام برعاية كريمة من لدن خادم الحرمين الشريفين الملك عبدالله بن عبدالعزيز حفظه الله ورعاه. بداية حفلنا هذا آيات من الذكر الحكيم يتلوه على مسامعكم المقرئ غفران حسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. كلمة صاحب السمو الملكي الأمير سلطان بن سلمان بن عبدالعزيز بهذه المناسبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أولاً أرحب بكم في هذا اللقاء المميز إن شاء الله، وأود أن أصحح معلومة التي في الكلمة التي ألقاها زميلي مقدم الحفل بأنه رحلة 25 سنة أو ذكرى هذه الرحلة المباركة لم تكن رحلة لشخص ذكرني بالاسم، وحقيقة هي كانت رحلة لوطن ومجموعة كبيرة من الناس وقيادة وعت أهمية هذا الأمر، وجعلت هذه الرحلة حقيقة رحلة وطنية بكل معنى الكلمة، ولو كانت رحلة رجل واحد لما كان لها أي قدر من النجاح. وأبدأ كلمتي بسم الله الرحمن الرحيم. يشرفني أن أكون معكم في هذا المؤتمر السعودي الدولي لتقنية الفضاء والطيران برعاية كريمة من رجل العلم والتفوق خادم الحرمين الشريفين مولاي الملك عبدالله بن عبدالعزيز يحفظه الله، والذي تنظمه مدينة الملك عبدالعزيز للعلوم والتقنية بالتعاون مع وكالة الفضاء الأمريكية ناسا. كما يسعدني أن نكون جميعا في رحاب هذه المدينة العلمية المرموقة. ولقد تزامن هذا المؤتمر مع مرور 25 عاما على أول مهمة للفضاء لعالمنا العربي والإسلامي ولبلادنا الغالية على متن المكوك الفضائي ديسكفري. ولقد كانت تلك السنوات الماضية مليئة بالأحداث التاريخية، فقد انتقل العالم من حال إلى حال وشهد تحولات سياسية وعلمية واقتصادية وإنسانية كبرى. فخلال تلك السنوات 25 تغيرت التوازنات السياسية وتسارعت التطورات العلمية، ودخل العالم عصر الإنترنت والحاسب الشخصي،
وتطورت وسائل التواصل الاجتماعي والإلكتروني، كما عاشت بلادنا العربية والإسلامية مرحلة مهمة من تاريخها شهدت حروباً كبرى وتحولات سياسية واقتصادية واجتماعية مهمة، ومرت شعوبها بمخاض إنساني ولا زالت تبعاته وتطورات صاحبنا حتى هذا اليوم. وعندما نستذكر المشاركة العربية الأولى في الفضاء فإنه من المهم أن نستوعب الحقبة التي حدثت فيها هذه المشاركة التاريخية أو تلك المشاركة التاريخية، فلقد كانت حقبة مر خلال العالم العربي بمرحلة حرجة، ولم تكن وسائل التقنية المتوافرة اليوم متاحة أو حتى معروفة للعامة، فما بالك بتقنية الفضاء أو مجرد التفكير في المشاركة في رحلة فضائية لمواطن عربي مسلم وفريق لإجراء التجارب العلمية. وحيث أن السفر إلى الفضاء موضوع مشوق ومثير للفضول، فلم يكن مستغرباً أن يحدث في بلادنا ما حدث في بلاد أخرى مثل الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي وأوروبا وغيرها من اهتمام بالغ عندما شارك أبناؤها في رحلات فضائية. ولذلك أكدت أكثر من مرة أن ما حدث من احتفاء وتكريم بالغ المشاركين بعد الرحلة من رواد وفريق علمي إنما كان احتفاء الناس بأنفسهم وتكريمهم لإنجازهم واعتزازهم ببلادهم، فلم يكن الأمر تكريما لمجموعة أفراد بل لأمة رأت نفسها تنتقل من مرحلة إلى مرحلة عبر جسر جديد نحو المستقبل. في المملكة العربية السعودية تمت المشاركة الفضائية والمملكة في زمن كانت تنفض فيه غبار مرحلة التنمية والبناء الكبرى التي شهدتها البلاد خلال سنوات قلائل عن عباءتها. ولعل أحد أهم آثار رحلة الفضاء الأولى هو أنها لفتت الانتباه إلى أن الدولة وكما استثمرت في إنشاء الطرق والمصانع استثمرت أيضاً في بناء الإنسان، فالمشاركون في برنامج رحلة الفضاء هم من المواطنين الذين استفادوا من استثمار الدولة في التعليم المتقدم، وها هم اليوم وغيرهم يشاركون في أحد أهم مجالات العلوم والتقنية وأعقدها في العصر الحديث مثل الفضاء والطب والهندسة والطيران وغيرها من المجالات العلمية والتقنية التي تميز بل تفوق فيها المواطن السعودي. لقد مثلت تلك المشاركة أيضاً نقطة ضوء رأى العالم من خلالها أننا كمسلمين نتوق إلى العلم والتحدي، وأن الإسلام هو دين العلم والتفوق، وأننا نريد ونستطيع المشاركة في صنع المستقبل. لقد تذكرت هذه المنعطفات التاريخية المهمة وأنا أستمع إلى كلمة خادم الحرمين الشريفين الملك عبدالله بن عبدالعزيز يحفظه الله خلال افتتاحه جامعة الملك عبدالله للعلوم والتقنية في عام 1430 2009 هجرية، والتي ذكر فيها بقوله يحفظه الله: لقد راودني الحلم بإنشاء هذه الجامعة منذ ما يزيد عن 25 عام. وأضاف: تاريخياً لعبت الحضارة الإسلامية دوراً رئيساً في خدمة البشرية، وقد أسهم علماء المسلمين في العديد من العلوم المختلفة، ولذلك والكلام لخادم الحرمين الشريفين لم تنشأ هذه الجامعة التي نحتفل بافتتاحها اليوم من فراغ، فهي استمرارية لما يميز حضارتنا في عصرها الذهبي. وأنا أقول هنا لعل هذا المؤتمر يأتي ونحن نستشرف مرحلة جديدة من مراحل التحدي الإنساني، والتي يقودها قائد ملهم يتوق للتفوق والإنجاز ويسانده ولي عهد أمين مخلص لا يهاب التحدي. فالمملكة اليوم تسير على خطى واثقة نحو الريادة في مجالات الفضاء والمعرفة والتقنية الحديثة، كما أننا اليوم ومهما اختلفت المواقع الجغرافية واللغات والأديان فإننا لا نزال بشراً خلقهم رب واحد ونعيش على كوكب واحد ويربطنا مصير واحد على هذا الكوكب، وأن المستقبل يحتم علينا أن نعمل ونتعاون في سبيل خير الإنسانية جمعاء، وأن نتعايش في إطار الاحترام المتبادل في ظل القيم الإنسانية التي تربطنا بعضنا ببعض. كما يجب أن نعي نحن المسلمين قبل غيرنا أننا أصحاب رسالة عظيمة للبشرية جمعاء، وهي رسالة سلام واحترام وأخلاق، إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق،
كما هي رسالة علم واحترام للعلماء، كما أن علينا أن نمارس مهماتنا الجسام في بناء مستقبل الإنسانية وعلى قدر من المسؤولية. ولعلي أذكر ما قلته لأحد الصحفيين إجابة على سؤال خلال رحلة الفضاء عند سؤالي عن انطباعاتي عند رؤية كوكبنا الأرض من الفضاء لأول وهلة في مؤتمر صحفي على ظهر المكوك. فقلت: في اليوم الأول من مدارنا حول الأرض كان كل منا يشير إلى بلده عندنا مرورنا فوقها، وفي اليوم الثالث والرابع بدأ كل منا يشير إلى قارته، ومع قدوم اليوم الخامس لم ندرك إلا كوكب واحد. لقد مرت 25 عاما على مشاركة المملكة في رحلة الفضاء وكأنها لحظة واحدة، وأجدني هنا مستذكرا وبعد مرور السنوات بكل الخير والاعتزاز الدور المشرف الذي قام به المخلصون في سبيل إنجاح هذه المشاركة الفضائية الأولى، مع كل ما اكتنف الترتيب لها من صعوبات، وعلى مدى فترة زمنية ضيقة كادت تجعلها مهمة مستحيلة. ولقد كان لقيادة مواطني هذه البلاد المباركة وكالة الفضاء الطيران الأمريكية ناسا ومؤسسة العربية للاتصالات الفضائية عرب سات الدور الأول بعد توفيق الله فيما تحقق لهذه المهمة من نجاح. ومن الواجب علي هنا أن أنوه إلى الجهود المثمرة التي يقوم بها خادم الحرمين الشريفين ولي عهد الأمين حفظهم الله وحكومة المملكة العربية السعودية على جميع الأصعدة العلمية والاجتماعية والاقتصادية، ومن أهمها هو المجال العلمي. فلم تدخر الدولة الطموحة وسعا ولم تأل جهدا في توفير كل ما يخدم البحث العلمي وما يفيد العلماء وما يجعلهم يرتقون أعلى المراتب لما يخدم الرسالة السامية لهذا البلد الكريم والإنسانية جمعاء بإذن الله. أيها الحضور الكرام، إننا نؤمل أن يكون لهذا المؤتمر فائدة كبرى، كما نأمل أن يكون في إعادة تسليط الضوء على الرحلة الأولى إلى الفضاء استذكار لما تم خلال السنوات 25 الماضية من إنجازات بنيت على أثر هذه الرحلة وفي هذا المجال في بلادنا، وأن يكون ذلك مصدر الإلهام للأجيال وحافزا نحو التفوق والإقدام نحو تحديات المستقبل بروح ملها الثقة والاعتزاز. وأنني على يقين إن شاء الله أننا أمة تتوق إلى المستقبل، وأننا قادرون أن نصبح مشاركين لا متفرجين في ساحات العلوم والتفوق. ختاما أشكر معالي رئيس مدينة الملك عبدالعزيز والتقنية زميل العزيز الدكتور محمد السويل الذي شارك في الفريق العلمي الذي أعد هذه الرحلة منذ 25 عام، وفعلا قد أدار برنامجنا ومكتبنا اليومي في ناسا وكان شديدا علينا في متابعة البرنامج والحضور، ومنسوبي المدينة لتنظيم هذا المؤتمر والملتقى العلمي المتميز. كما يسعدني أن أتقدم بالشكر لصديقي وزميلي منذ 25 عاما وجاري حقيقة منذ 25 عاما آنذاك رئيس وكالة الفضاء الأمريكية والطيران الأمريكية ناسا الجنرال تشارلز بولدن، المعين حديثا من الرئيس أوباما، والذي كسب ثقة الرئيس أوباما في هذه المرحلة الحرجة من عمر وكالة الفضاء الأمريكية، والأخوة الزملاء الذين شاركونا اليوم صباح اليوم وغدا إن شاء الله في المؤتمر من متحدثين ورواد فضاء. كما أشكر اللجنة المنظمة للمؤتمر، متمنى للجميع دوام التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلمة رئيس الوكالة الأمريكية للفضاء والطيران يلقيها الجنرال تشارلز بولدن. I would like to invite His Excellency General Charles Bolden to give his remarks in this occasion, the NASA Administrator. Good evening, Your Royal Highness, Mr. Ambassador, and Mrs. Smith, and other honored guests. It's quite a pleasure for me to be here this evening representing the NASA contingent, which is relatively strong. We have had an incredible day today, beginning with the kickoff of the conference, and then this afternoon, when I think hopefully most of you went to rest, we were privileged to go to King Faisal Hospital and Research Center, where we had an opportunity to meet and learn about some of the work going on there. This is a very special time for me, both professionally and personally. Professionally, because it is an honor to represent President Obama here
and to represent the almost 18,000 employees, federal employees within the National Aeronautics and Space Administration. But from a personal perspective, it's just great to be here to enjoy the celebration in honor of a longtime friend, Prince Sultan, and the members of his crew of 51G. 25 years ago, when 51G was launched and flew aboard the shuttle Discovery, Prince Sultan beat me to space by about 6 or 7 months. Since that time, we have all watched the space program grow and mature. At the time of his launch, I can remember we all sat rapt as we had 2 members of other nations, Patrick Baudry from France and Prince Sultan from the Kingdom of Saudi Arabia, who were venturing into space as members of a single team. As with several other shuttle missions, STS-61G deployed a valuable communications satellite, Arabsat, and I think that I can safely say that the shuttle program's legacy is helping tie our globe more closely together through the communications networks it has established. We also deployed, if I remember correctly, a Mexican satellite, Morelos, on this same flight. Discovery was less than a year old at that time and was just embarking on its 5th flight. Discovery has flown now 33 more times. It's an engineering marvel and a marvel of human dedication, the kind of dedication that allowed Prince Sultan to venture into space and help his crew achieve the mission's objectives. As a payload specialist, he worked with complex equipment, helped us expand our scientific and technical knowledge, and, as I've said, brought us all a little closer with the deployment of better communications satellites. Prince Sultan's flight was an early milestone in our efforts to make space exploration a truly global enterprise. Today, international crews are the norm, as human spaceflight has become a truly international endeavor. But back when he flew, it was a very new thing that ultimately has helped demonstrate how nations can come together through shared objectives and a joint commitment to space and exploration. It will actually be a bittersweet moment for us as Discovery launches on its final scheduled mission not very long from now, about a little less than a month from tonight, on November 1st. Since that time of its first flight and the time of Prince Sultan's flight, we've nearly completed assembly of the International Space Station, the largest and most complex international science and technology project in history, in my view. An engineering marvel that would not be possible without the shuttle program and the dedication of the 15 nations seeing it through to completion. The station can now fulfill its full potential as an international laboratory for all nations and set the first milestones in the next generation of our achievements in space. As we close this bright chapter of NASA's history, I salute each astronaut from many nations who have flown on the shuttle, and each technician and engineer who kept it safe as the magnificent vehicle prepared for its ascent to space, its mission, and its return to the surface of the Earth. We will never forget our colleagues who were lost, nor the courage of all who traveled on this amazing vehicle, particularly the crew of STS-51G we honor here tonight. Finally, Prince Sultan, as our 2 nations continue to discuss the manner in which we may choose to work together in future space activities, I want you to know that you will always be a part of NASA, as an astronaut, as a colleague, and as a true friend to Jackie and me. Thank you again for inviting us to take part in this phenomenal event in honor of you and your crew and the friendship between our 2 nations. Thank you all very much. نيابة عن خادم الحرمين الشريفين الملك عبدالله بن عبدالعزيز حفظه الله، يتفضل معالي رئيس مدينة الملك عبدالعزيز للعلوم والتقنية الدكتور محمد بن إبراهيم سويل بإلقاء كلمة افتتاح المؤتمر.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أصحاب السمو، أصحاب المعالي، أصحاب السعادة، الإخوة والأخوات، ضيوف وحضور المؤتمر السعودي الدولي لتقنية الفضاء والطيران، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تتشرف مدينة الملك عبدالعزيز للعلوم والتقنية بتنظيم المؤتمر السعودي الدولي لتقنية الفضاء والطيران برعاية كريمة من خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبدالعزيز رئيس الهيئة العليا للمدينة يحفظه الله، وبالتعاون مع جهة علمية رائدة على مستوى العالم وهي وكالة الفضاء والطيران الأمريكية ناسا. ويتزامن هذا المؤتمر مع الذكرى 25 لرحلة صاحب السمو الملكي الأمير سلطان بن سلمان بن عبد العزيز ضمن طاقم الرحلة الفضائية STS 51G التي انطلقت يوم 17 يوليو 1985. ولقد تشرفت بتكليف من خادم الحرمين الشريفين يحفظه الله بافتتاح هذا المؤتمر نيابة عنه، وهو يحفظه الله يتمنى للجميع مؤتمراً ناجحاً والتوفيق ودوام النجاح في كل مناحيهم. أصحاب السمو، أصحاب المعالي، أيها الحفل الكريم، لقد عززت برامج الفضاء والطيران خلال العقود الماضية وفي كثير من الدول عززت أهميتها في التقدم العلمي والتقني والتطبيقات الواسعة. ويشهد قطاع الفضاء والطيران في المملكة العربية السعودية نمواً يتواءم مع ما تشهده المملكة من اهتمام حكومي متزايد بقضايا العلوم والتقنية والابتكار، والذي كان من ثمراته الخطة الاستراتيجية الوطنية بعيدة المدى للعلوم والتقنية. وتلك الخطة رسمت الخطوط العريضة لمستقبل المملكة في العديد من التقنيات الاستراتيجية ذات الأهمية الحيوية للمملكة، ومنها برنامج الفضاء والطيران الذي تسعى من خلاله المملكة إلى الوصول إلى مستوى ريادي على الصعيد الإقليمي والعالمي. أيها الحفل الكريم، لقد بدأ اهتمام مدينة الملك عبدالعزيز للعلوم والتقنية بقطاع الفضاء والطيران منذ إنشائها، حيث تأسس مركز الاستشعار عن بعد لاستقبال ومعالجة الصور الفضائية. ثم في عام 1984 بدأ تعاون بين المدينة ووكالة ناسا من خلال مشاركة المملكة في بعثة تشالنجر الفضائية لاستكشاف صحراء الربع الخالي، ثم مشاركة رائد الفضاء صاحب السمو الملكي الأمير سلطان بن سلمان بن عبد العزيز والفريق العلمي في رحلة STS 51G. ولقد كان لهذه الرحلة تأثير إيجابي كبير في مسار الاهتمام بتطوير المملكة للقطاع البحثي والتطوير التقني، خصوصاً فيما يتعلق بأبحاث الفضاء والطيران. ثم أتى بعد ذلك في مدينة الملك عبدالعزيز للعلوم والتقنية إنشاء معهد بحوث الفضاء والبرنامج الوطني لتقنية الأقمار الاصطناعية. وخلال العقد الماضي قامت المدينة بتصميم وتصنيع 12 قمراً اصطناعياً بقدرات وطنية بحتة، ومن هذه الأقمار قمر خاص بالاستشعار عن بعد. والمدينة ماضية في تعاونها مع وكالة الفضاء الأمريكية ناسا من خلال عدد من المشاريع البحثية، بالإضافة إلى عضوية المدينة في الشبكة الأكاديمية لمعهد ناسا لعلوم القمر من خلال مركز تميز أبحاث القمر والأجرام القريبة من الأرض، والذي تم إنشاؤه مؤخراً في مقر المدينة، وكذلك في الاتفاقيات التي شهدتم توقيعها هذا الصباح. أصحاب السمو وأصحاب المعالي، أيها الحفل الكريم، إن هذا التجمع العلمي لصناع القرار والمختصين في قطاع الفضاء والطيران سوف يسهم في دعم خطة المملكة الوطنية الاستراتيجية للنهوض بتقنية الفضاء والطيران، كما يسعى هذا المؤتمر إلى زيادة واستمرار تعاون أصحاب التخصص والمضي قدما في جدول الأعمال الوطني وتحقيق تنمية مستدامة في قطاع الفضاء والطيران. ويهدف المؤتمر أيضاً إلى مناقشة المجالات العلمية والتقنية ذات الصلة، فهو فرصة لتبادل المعرفة بين العلماء والمهندسين حول الجديد في علوم الفضاء والتقنية. وبهذه المناسبة يسرني وزملائي أن نتقدم بجزيل التقدير والشكر
لمقام خادم الحرمين الشريفين يحفظه الله على دعمه ورعايته للمؤتمر السعودي الدولي لتقنية الفضاء والطيران، ولدعمه للعلم والعلماء كما شهدتم جميعاً. كما أتوجه بالشكر للمسؤولين في وكالة الفضاء والطيران، وعلى رأسهم مدير عام الوكالة الجنرال تشارلز بولدن، وللمجموعة المتميزة من رواد الفضاء الذين شاركونا حفلنا هذا، وكذلك لزملائي العلماء والباحثين وضيوف المؤتمر أيضاً شرفونا جميعاً بحضورهم. ولا يفوتني أن أشكر كل من ساهم بتنظيم هذا المؤتمر وهذا الاجتماع من داخل المدينة ومن جميع الجهات المتعاونة معنا، وأرجو من الله أن تتكلل جهود الجميع بالتوفيق. وأختتم كلمتي بالسلام للجميع والتمنيات لهم بالتوفيق. والآن أدعو صاحب السمو الملكي الأمير سلطان بن سلمان بن عبدالعزيز للصعود على المنصة، كذلك الدكتور أحمد أبو خطوة، الدكتور طارق فدعق، والأستاذ عبد الرحمن الشلهوب. We're going to launch the book. Actually, this is a soft launch, just like a draft. Let's wait for everybody to guidance. We're beginning the science now. See the others? والآن يتشرف معالي الدكتور محمد بن إبراهيم السويل رئيس مدينة الملك عبدالعزيز للعلوم والتقنية بتسليم الكتاب لسموكم للتوقيع عليه إذانا بتدشينه، والذي يوثق لمشاركة المملكة العربية السعودية في الرحلة الفضائية مع الوكالة الأمريكية للفضاء والطيران. We should march over there. These are the two. إيه. والآن يتم تكريم
بعض المشاركين ورواد الفضاء في هذا الحفل، ونرجو من سمو الأمير البقاء في المنصة لتكريمهم. أولاً الجنرال تشارلز بولدن, General Charles Bolden, to be honored in this occasion. So I'd like to invite him kindly to the stage. Mr. Russell Schweiker, Mr. George Abbey, Colonel Stephen Nagel, Nobel laureate Professor John Hall, Professor Charles Francis Everett, Professor Robert Bayer, General محمد العايش. الفريق ركن محمد بن عبد الله العايش.